Adjective. هو هذا صغير ما تصير بمديسة. أربعة. لا لا بس عندنا 10 سنتيم. ننظف احسن اول مرة. بالنسبة قبل ما عندنا وسط يصير عندك هاي ترش عليه وبعدين تمسح. 10 سنتيم. طبعا هاي مثل هاي ابعاد تقريبية. نعم. يعني انت هسه شو صار عندك واقع. يعني لازم شنو؟ لازم توصل بين هذا وهذا، فممكن تتغير الابعاد تتغير.